السلام لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير ودوزتوا نهار زوين. مرحبا بك في الشانل اللي كنتي اول مره كتشوفني. لايك سبسكرايب عفاط بارطاجي ديرهم كاملين اخويا عافاك. المهم اليوم غنجيب جبت لكم واحد الحاجه اللي ضربت عليها فريمون تماره، بقيت كنقرا جي في دي ريشيرش باش كلشي يستافد من هذه القضيه هذه، ورخيصه يعني اي واحد يقدر يديرها، ما كتحتاجش بزاف ديال الفلوس، مي فيها واحد شويه ديال لو ريسك، وديك لو ريسك حنا غنحاولوا نتفاداوه، وداك الشيء علاش غنشرح لكم هذا الشيء ديريكتومون. دونك هاد القضيه اللي غنديروا اليوم هي كيفاش غتحيد الزيت من الريزيرفوار ديالك، سواء طوموبيله سواء موتور سواء اي اوبجي. دونك هاد لا فيديو ولا هاد الفلوغ غيتقسم على 3 بارتي اللي هما 3 ستاج. ستاج 1 عندنا كنديروا فيه المسخون، ستاج 2 كنديروا فيه لي برودوي شيميك، ستاج 3 اللي هو كنيوتراليزيو ولا كنحيدوا دوك لي برودوي شيميك اللي درنا في ستاج 2 باش ما يبقاش واحد لا رياكسيون شيميك ويبقى داكشي اكتيف ويصدق هذا الشيء كامل عاود مصدي لينا. دونك نبداو بستاج 1. بالنسبه لستاج 1 اول حاجه غدير هي غتخوي ليسونس، ثاني حاجه غدير هي غتسد الروبيني ديسونس. من بعد هاد لي دو زيتاب غدوز ايطاب 3 غتعمر الريزيرفوار ديالك بالماء سخون سخون طايب. ليطاب 5 هي غتاجيتي هذاك الشيء وتخليه لمده ديال 15 دقيقه. من بعد 15 دقيقه اشنو غدير؟ غتجي غتحل الروبينه ديالك ديسونس، حيت كيكون فيه واحد لو فلتر، وهذاك لو فلتر ما يخليش لك واحد لي الجزيئات كيهبطوا من لي باغوا ولا هذاك الشيء اللي كيبقى مكوندونسي، لي بارتيكول كيبقاو مكوندونسي في الريزيرفوار. دونك دوكو خصك تحيد الروبينه ديسونس كامل، وغتلاحظ بانه غيخرج واحد الجزيئات اللي هما كحلين وكتار. هذا بنوريهم لكم في واحد ليماج هنا. دونك من بعد غتشلل هادشي كامل بشي وتعاود ليطاب هادي شي 3 المرات. من بعد ستاج 1 ساليناه، يعني هادشي اللي قلت لكم دابا في ستاج 1. بالنسبه لستاج 2 غيكون فيه لي برودوي شيميك. كيفاش تخلط لو برودوي شيميك؟ خاصك دير لي زو بي ولا لي زيكيبمون دو بروتيكسيون اللي هما الليغات الماسك والنضادر باش ما تحيط لاسيد راه يقدر يحرق. دونك باش نتوما واش عليكم تبعوا معايا ستاج 2. من بعد دوك التشليلات هادوك كاملين زيرت هذا بواحد العود، حيت الا درتي شي حاجه قومه ولا شي حاجه راه تقدر تذوب مع داك لو برودوي الشيميك اللي غنديرو في ليطاب الثانيه. دوكو زيرت هذا مابقاش كيقطر ياك. ومن بعد غندير شي حاجه هنا باش لا قطر وكا قطر يابسوربي هذا وما يخسرش ليا الصباغه. المهم ما عليناش. دابا غندوز لواحد الحاجه اللي مهمه، هي كيفاش تخلط برودوي شيميك. انا خويا كنصحك الا كنتي تخدم بهاد لي برودوي شيميك راه هو فين هو خاصك ضروري دير ليغات ما تقيسوش، حيت داك راه سيد لاسيد كلورو ديك ولا ما عرفتش كيسميوه، ودير شي ماسك على قبل هذوك لي فابور ونضادر. انا عندي النضادر غنديرهم نقداو بهم غارد ماشي مشكل. دابا غنخلط هذاك نورمالمون كيقول لك خلطوا 90% على قبل لي سيرفاس، ولا كان شي حاجه اللي فريمون قاصحه غديروا جوج واحد، يعني هذاك واحد وجوج قراعي ديال الماء، هذه جوج اطرو. انا اش غنديرها واحد هو في اطرو 25، انا ندير واحد قول 80% ولا 90% ونخليها لمده شي. دوكو لك بغيتي تخلط هادشي من الاحسن دير لي زوتي دو بروتيكسيون عاد باش دير هادشي، وهادشي ما خاصوش يقطر لك على الصباغه سينو راه يقشرها لك. من بعد ما كبيت هاد لو برودوي هذا هنايا في هاد القرعه هادي راه تقريبا عامره حتى لهنا. من بعد نزيد شويه، مبغيتش نعمرها التخواليه هنا حيت كيتحرش هادشي. المهم هنا عندي الجيترو وهادي ما خاصكش تشم هادشي. وهذا الشيء اللي خرج من الكاربيراتور، شي كامل خرج من الكاربيراتور. بغيت نقول من الريزيرفوار. شحال المهم خوت هادشي راه صعيب طيحو على الصباغه ديال الموتور ديالك، راه يقدر يقشرو. المهم انا غندير مجهودي كامل. حاط واحد الزيف هنا، ديت هادي بعود، ضربت الزيف هنايا. برودوي شيميك ديالنا هو لو ديغويون، راه شريتو من بريكوم و 30 درهم، نتوما راه عارفين هادشي. غنحاول نخويه هنايا بلا ما نقطر حتى شي حاجه.
ويدك ما خصهمش يقاسوا هادشي الدراري. المهم انا غندير هاد البلاستيكه هادي وهادي وغنخليوه 2 جور. المهم نشوفكم من هنا اليومين. كيف كتشوفوا هادي لا رياكسيون شيميك اللي كطرا باش كتحيد الصدى. الوغ من بعد ما خلينا شي نهار ونص هذاك لو برودوي باش يغياجي، دابا غندير واحد الحاجه، هو غنطلق الماء في الارض باش هذاك البرودوي فاش يدخل في الارض يتميكسا مع داك الماء ويديغرادا، يعني نوتراليزا باش ما يبقاش يتاكتيفا ويصدق محرش ليا هاد الارض هادي. دونك بقاو معايا تشوفوا داكشي كامل. بون غنعاود نقولها المره الثانيه، دير ليغات لا لونات و من الاحسن ماسك. مابقاش داكشي بيد فوالا معلم، صافي حيد حيد. كيف ما شفتوا ستاج 2 درنا واحد الحاجه اللي مهمه، تعاملنا مع البرودوي شيميك بالادب بالاحترام، يعني باش ما تقشش الصباغه ديالك، باش ما تطيحوش في الارض، وباش ما تشموش، وباش تحافظ على موتور. دونك لو برودوي خلطناه ب 90% ديال الماء و10% ديال البرودوي شيميك، ومن بعد خليته واحد نهار ونص في الريزرفوار، ومن بعد جيت عاوتاني درت بحال ستاج 1 اللي خويت هذاك الشيء، وقبل ما نخويه درت واحد لو تويو باش هذاك الشيء ما يتكبش لي في الارض ويتاكتيفا مع الارض. دونك خويت الريزرفوار ديالي من هذاك لو برودوي شيميك، ودرت التويو عاوتاني وشللت هذاك الشيء كامل. وكيف ما غتشوفوا في واحد الفيديو دابا، الريزرفوار ديالي ولات نقيه من واحد الخط اللي عمرت منه البرودوي. دونك لو نيفو ديال لو برودوي كان في واحد البلاصه، وديك الجهه الفوقانيه بقات كتبان قهويه. دونك الماء راه ما عمرو غيحيد لك هذاك الصدى اللي شفتو فوق هذاك الخط. هي فاش طاحت عليا ليدي باش نعاود هاد لو برودوي دو فوا، وغتشوفوا كيفاش من بعد فاش عاود دو فوا لو برودوي كيفاش ولات الريزرفوار ديالي من الداخل. هادشي كان بالنسبه لستاج 2، ودابا غندوزو لستاج 3. الوغ بالنسبه لستاج 3 ساهله. ستاج 3 اشنو درت؟ من بعد فاش مشلت الريزرفوار ديالي بالماء من هذاك لو برودوي شيميك الاسيد اللي هو لاسيد، شديت البيكربونات. باش نشرح لكم واحد الحاجه، لاسيد راه كيف كنقول لكم لاسيد هو شي حاجه اسيديك، وبالنسبه للبيكربونات هي شي حاجه الكالين، العكس ديال اسيديك. دونك باش نيوتراليزيو ونحبسوا لا رياكسيون ديال هذاك لو برودوي شيميك اللي هو اسيديك، خاصنا نديروا شي حاجه العكس ديالها اللي هي البيكربونات. دونك البيكربونات فاش كديرهم اللي هما الكالين، كدير شي حاجه الكالين مع شي حاجه اسيديك، كتكون واحد لا رياكسيون، ولكن هذيك لا رياكسيون كتنيوتراليزي، يعني كتنيوتراليزي البرودويات بجوج باش ترجعهم في واحد البي اش اللي مزيان، اللي ما يخليش لك هذيك لا رياكسيون شيميك ولا شي حاجه اكتيف. دونك هادشي اللي كاين. درت واحد 3 لتر ديال الماء فيها البيكربونات، حركتها خليتها واحد شويه وكبيتها في الريزرفوار ديالي، ومن بعد حركت الموتور، من بعد غسلت عاوتاني هادشي كامل بالماء. من بعد شديت الكومبريسور، الكومبريسيون ديال البرد
ديال لير ودرتو في الريزرفوار شويه وحيدت هذاك الماء كامل اللي عندي وخليته نشف شويه وكبيت ليسونس ديالي باش ما يصديش هادشي. وكاو حنا نقولوا كان غيصدي حنا نيفيتيو يعني نديرو داكشي باش ما نخليوش يصدي فهمتوني. اذا دونك هذه بالنسبه لستاج 3 وكنظن غنكونوا سالينا هاد لا فيديو ديالنا من بعد ما ركبنا لو روبيني وياه. كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو خويا. عاونا بشي لايك ولا ديزلايك ولا بارطاج ولا ما عرفتش. المهم عفاط اخويا.